بسم الله الرحمن الرحيم. هنا معنا مع سي الحبيب معزوز، معروف بطل في الملاكمة، كان عايش في فرنسا. هنا هو من اصول تيغنيف. ورانا مع الحاج احمد السوعاجي مقداد، 88 عام. شوف بين انسان كبير وبطل. اعطينا لقطة، شوف لقطة انت وياه، انت وياه. Bon anniversaire. هيا سي الحبيب، دافع على روحك. ها وين مجي. دافع على روحك. بارك الله فيك سي الحبيب، لقطات جميلة هذه، نذكروا الايام. الحاج احمد بارك الله فيك. يحمل يديك. صحيت.